السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي من جديد، قناة عالم حليمة. غنوجد معكم هذا النهار كيك يومي بمذاق رائع. نبداو بسم الله. المقادير: عندنا 3 البيضات، عندنا 3 اكياس خميرة، عندنا هاد الدانون ديال الحامض، كأس الا ربع سنيدة، كأس الا ربع زيت، الدقيق حسب الخليط. نبداو دابا بسم الله على بركة الله. ناخدو الزيت، غنضيفو عليه سنيدة، سكر سنيدة، غنضيفو البيض، 3 البيضات ما يكونوش في الثلاجة، يعني درجة الحرارة ديال المطبخ. ونضيفو معلقة ديال الخل، كتخلي لينا الكيك كيجي من الداخل خفيف. وناخدو هاد الميكسور او اللي عند الخلاط الكهربائي حتى هو تستعملو. انا غنخلط غير بهذا. غنضيفو نصف كأس ماء، عبرنا في كأس العنبة كما كتشوفوا، يعني هاد السنيدة والزيت في كأس العنبة. نبقاو نقربوه مزيان مزيان حتى يبدل اللون ديالو يولي ابيض. غنضيفو دابا ياغورت، اللي ما عندهاش هذا ديال الحامض تكتفي بديال الفاني، ماشي مشكل، دانون فاني. انا كنفضل هذا ديال الحامض، كيجي المذاق ديالو زوين. نحاولو نزيدو نخلط اكثر. ونبقاو نميكسي حتى نحسو الخليط ديالنا ينسجم. غندوزو دابا نضيفو الدقيق بشويه بشويه. غنضيفو الخمارات، ونحاول نبقاو نضربو داكشي بالميكسور بشويه بشويه.
نستمر على هاد الطريقة نسالي يعني ونشوفو اننا وصلنا لدوك الخليط اللي باغين. دابا حسينا الخليط ديالنا بدا يختار يعني بدا يعقد، غناخدو الخلاط اليدوي غنكملو به. باقي خاص شويه، زدنا المعالق 2 معالق ونكملو الخليط ديالنا في الخلط. كيف ما العاده الطريقه اللي قلت لكم باش تعرفوا يعني الخليط ديال الكيك هو هذا، كنهزو يعني بحال هكا كنحسو يعني الخليط ديالنا ما كيتقطعش. صافي كنعرفوا الخليط ديالنا هو هذاك. دابا بعد ما دهنا المول ديالنا بالزبده ودرنا الدقيق كيف ما العاده باش ما تلتصقش لينا في الكيك ديالنا في المول. كنهز يدي الفوق باش ديك الكيك تجي من الداخل يعني مهويه. نحاول نهزو يعني بما امكن الخليط الفوق. ودابا غندخلوها للفرن، غنقصو كيف ما العاده نقصو مزيان وغندخلوها للفرن. الكيك ديالنا ها هو وجد بعد ما خرجناه من الفرن. كتجي يعني اللون كتعطي لون ذهبي رائع. غندوزو دابا البنات للتزيين. انا اختاريت ندير العسل والكوك، والتزيين كيف ما كتعرفوا كيبقى اختياري. اللي بغى يدير الكوفيتير، اللي بغى يدير العسل، كيبقى يعني حسب الذوق وحسب الرغبه والمتوفر في البيت. انا اختاريت العسل وغندير الكوك، يعني اللي بقى عنده كاوكاو متوفر في البيت او اللوز اللي كان يعني كتستعمل. انا كيف ما كتشوفوا انا درت الكوك كيجي المذاق ديالها رائع وكيتواتى. كنتمنى اللي ما مشاركش في القناه تشترك. كنتمنى الى نالت الاعجاب ديالكم هاد الوصفات يعني ضغطوا على زر الاعجاب كيف ما العاده. ومع السلامه الى فيديو قادم ان شاء الله.